والو السلام عليكم. فانا ولد ميمتي واش عطاتي عليا ولد خالتي وشنو؟ ها اسمح لي يا خويا، شوف انا راه ال voyage ديالي راه غادي نكملو، غندور ما تيبان لي ما منك والو. والله خيتي انت ماشي سوقك. انا شوف نهار غنقول لك قاعد l'appel قاعد l'appel. يلا على مولانا الله يسخر، على مولانا. حي حي سهل سهل. السلام بدري. بخير ماني نقص شوية السلام. علاش ما تفرجوش؟ ما دارني نقص شوية. انت كتبات لي الكلام ما عرفت كتبات وما تفرجوش حنا. ما بغيت نهضر في الموضوع نقص. نقصو حنا. هانية. نهضر معاك بغيت نقول شي حاجة ولكن بلا ما تقلقي ما يطلع لك الدم انت الاول. دابا باش جاي باش ضايع، باش جاي باش ضايع. فهمتي ماشي ما كيتسناش ما هادشي. السيمانة ما غابر كتغبر تغبر ومالي تجي مشعشع. شوف نهار ما والدي حيت انا ما بقاتش عندي. المهم بغيت نهضر معاك شي موضوع دابا باختصار. ماشي داير واحد السيد كيدير contrat من برا ياكي، داكشي علاش انا باغي هاد السيمانة ان شاء الله ولا هاد الشهر باغي 5 مليون باش نمشي ان شاء الله لطاليان ان شاء الله. وهاد 5 مليون منين نجيبوها الشريف؟ واه شوف انت الا بغيتي انا كيفاش شوفي انت بنت لك عندي بنكه ولا لك عندي انت دولار ولا كيفاش؟ انا بغيت نبيع الدار. كيفاش عندي صحابات كيفاش تبيع؟ دابا انا شوف انا باغي 5 مليون ضروري. ما عندي منين غادي نجيب 5 المليون الشيء؟ شوف ما عندي منين غادي شوف نجيب. بغيت انا شوف ما بغيتش نبقى انا في المغرب. شوف نبيعوا الدار. شوف شنو نشوف كيفاش نبيعوا الدار؟ الدار كنشم فيها ريحه الوالدين. واش انت مالك حمق ولا؟ وهادي زوينة عاوتاني. مالك؟ بغيت 5 المليون وبغيت نمشي. ماشي هذا دابا مسخوط الوالدين دابا هذا. واخا الو الو ويزي لاباس عليك؟ بخير. واخا انا غنبقى في الخط. واخا وسير بلا بغيت انا نتسنى. oui صافي صوتي داكشي. لا فهمت. ايوا اختي كارثة واقعه ليا كارثة. دابا شوف الدنيا طاحت، اشي الدنيا دابا طايره ليا على راسي. المسخوط سيمانه غبر. راه انت راك شتي كلشي على عينك. المهم وتسناي وصبري صاحبتي نعاود لك بعدا شنو واقع. ايوا يا اختي جا دابا السلام السلام بخير. سيمانه ما جاش راكي عارفه مبلط تيبات مع المسخات بحالو. انت عارفه داك المصيبة الكحله. وجا دابا كاس يقول لي عطيني 5 مليون وبغيت نمشي للطاليان. شاف واحد خينا ما شافو، داك خينا حراق بغا قال لك 5 مليون وانا منين نجيب لي 5 مليون؟ هو قال لك بغيت نبيع الدار. ما بغيتش نبيع الدار. يلا دابا شنو بان لك دابا فهادشي؟ شنو بان لك؟ شنو ندير؟ قولي لي شنو ندير. لا ما نقولش ليه الدار ديالي. لا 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 وغنوض غير المشاكل اصاحبتي. غنولي انا وياه شد لي نقطع عليك، غنوليو في محاكم وغنولي خصني نوريه الوراق ديال الدار وبزاف د الحوايج وما عارفش هادشي. اها زعما نقولها ليه وصافي. الا ما باش الله يعاونو ما عندي ما ندير بيه اصلا. ما زايد حتى شي حاجة، زايد لي فيه المصاريف ونعطيه الفلوس والمصاريف وزيد باغي يحرق وزيد ما عارفين باغي يمشي. شي نهار غادي يجيب لي شي كارثة وغادي يجي. صافي واخا تنعاود نهضر معاك. صافي انا نقولها ليه مشي الله يعاونو. ايوا صافي يلا بسلامه حبيباتي بسلامه. المهم ما تغبريش نتعاودو نتعيطو على التليفون بيناتنا حبيباتي. يلا bye bye. يلا واخا صافي يلا بسلامه. الو oui، صونيتي عليا لقيت l'appel ديالك، فينك؟ شنو غادي تجي للدار؟ ايوا صافي يلا اجي للدار. ايوا سربي راه حيت انا غادا مع روضة في العشية، يا اجي باش نتفاهموا. ما قلت حتى كلمة لعيب. يلا عاون، يلا شحال من دقيقة، يلا صافي يلا. نفعلوها. خصني ندير بوصية والدي. هو جا طيب شي تاوي لا خرجت شي على خير. مالك كنصون عليك ما كتجاوبيش؟ انا ما هضرت معاك، درت le silence. سي بخير؟ لاباس الله يحفظك. شنو هو ما صونيتيش عليا؟ اصلا عليك كتمنى. دابا شنو درتي دابا؟ كيفاش شنو درتي دابا؟ ايوا شوفي دابا شنو نبغي نمشي انا، سي مصطفى كيصوني عليا. دابا هادشي اللي جاي. ما نمشي انا راه دابا انت عارفه ما نتفاهموش. نتهلا فيك ودابا تمشي. اش غتهلا فيا؟ شنو غادي تشري لي طوموبيل؟ تشري لي نتهلا اللي بغيتي نشريوه دابا خصنا نمشيو بعدا نديرو مستقبلنا. شوف ولد امي وبا نجيك من الاخر، الشنطة راه ديالي. واش من نيت كدوي؟ كنهضر معاك. واش بالك شي حاجة؟ ياك ما انت والد ليك وانا ما لاقيني في الزنقة القهوة. الهضرة هادي عقلي غادي تقولها من الاول. الهضرة هادي انا معوله عليها. انا راه عندي الوراق ديال الدار في سميتي، الورقة ديال الموطو في سميتي، كلشي في سميتي. راني كنت انت صغير خلاتني ماما وخلاوني والديا وصاوني عليك حتى مشاو مساكن. وراه انت كليتي، ها انت شربتي، ها انت كبرتي. باش نكونوا واقعيين هاد الدار ديالي دابا صافي انا ضايع. هذا الدار ديالي دابا انا ضايع. الا بغيت نعطيك انا شي حاجة خيرية من عندي. واش باين انا ضايع؟ يكون ضايع ولا ما تكونش ضايع؟ المهم ماشي مشكل صح. كيفاش ماشي مشكل؟ ماشي مشكل، يكون خير يكون خير. يا يكون خير. اجي لنا نهضر معاك والبشر. شكي وتعالى بقينا والله لا بقينا هنايا. واش فيها شي؟ فيها لا تنصوني عليك السالي. واش فيها عاد سيري البلاصة ديالي اخاي. بخير اخاي يعني. الحمد لله الشكر لله. اخويا راه وقع مشكل، صارت معاود في التليفون اصاحبي. مشكل المهم الدرك والخدي كلشي خلانا يموتوا اصاحبي. واه مشكل. بغيت ناخذ حقي، وبغيت ناخذ حقي، غادي واحد الساعة. غادي بغيت تكون ما تكونش سير بحالك ولا شوف دابا ولا دارنا. حقي نرجع نكون مشى ليا دابا. شي كاين واحد الكلام واعر. عرفتينا اخويا نمشيو لبرا بغا عندي ما ندير. واه حنا شي دوزنا الصواريه دوزنا الزوات اللي تهضر عليها بغينا نمشيو معاك. كاين في التوخاف. انا شحال صافي نديرو صافي نبداو هذاك السطار صافي نمشيو. صافي صافي الحل عندي واعر شي. قول لي عطيني معاك. انا شي عندي السكر. يعني انت نكون انا ما فهمتش بلان، يعني انت في الدار. ماشي مشكل. عندي ديرها في المول هذا. ولكن هادشي يبان اصاحبي. على حسابي. كيفاش تستمع؟ كيفاش معلم تجيبوا ليا. كيف جابتك؟ ياك ما ضمناش هي فراسها. صافي يلا خويا الله يرحمك. ترى انا مشيت قلت الله يحفظك. الله الله يلحق. الو السلام عليكم. بخير اخاي. واخويا راك اللعيبة اللي عطيتيني اخويا راه نديرها اليوم، نديرها لها فهمتي. تودع بغات لي حق والدي اليوم نودع الدنيا. ياك متاكد ان هادشي ما كيبانش. يلاه شكرا الله يحفظك. المهم انا نتلاقاو في العشية ان شاء الله يعني. انت يا بنيتي اللي جبتي صحتك باش كنتي دابا دير حق والديا، ها انت جبتيها في راسك. الا ما نفع منك اليوم رزق والدي ديتيه. رزق والدين باش عليا. لا بدري. هاي هاي يعني عندك الزربيه يلاه جبنا من تقول مهلش باقي مقلق على داك الشيء. علاش؟ على الدار اللي قلت لك راه ديالي. صافي بحالي بحالك الحمد لله بحال الحمد لله ما مجري عليك ما والو. ايوا ايوا شربي. انا غادي نشربو ملي غنخليه غادي ندير الكاس، راه عجبني داك الكاس ديالك وكملتو انت شحال بقى. شوف سير دابا، سير نوض، سير من تحت الثلاجة، سير جيب شي 200 درهم راه تحت الثلاجة. جيت تلقى لك كملت الكاس. الله يرحم لك الوالدين الكوادريه. ترجع النيل. شربت. حل شوية داك الريد متفوج، حل شوية حل. هو دابا جا نتاكلو كيف العادة. هذا هو نيت اللي باغي نهضر معاك. نهضرو. شوف واش الورث في الشرع والقانون كاين شي الورث ياك؟ الورث في الشرع والقانون خلاه الله. انا والديني هو ما لقاهمش والديني. يا ما لقاوك لا في الزنقة لا حتى حاجة. فيا. غير ما نقدرش شي حاجة كتطرا بيا. يمشي بالك. الو اسافر اصاحبي، واش نمشيو اليوم؟ سافر قريت الامر اليوم ونطلع نصاب. ولي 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 قطع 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 قطع. شنو وي شنو ندير دابا؟ شنو دابا اختي دابا برا، يا سمح لي يا حيانا على الخوت، حيانا على الخوت واللي يعول على الخوت واللي يثق فيهم. حمو الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله. دابا شنو نجري عليك ولا شنو ندير لك دابا؟ الحمد لله الحمد لله. وهي دابا قول لي واش نجري عليك ولا شنو ندير لك؟ تشربني انا، تشربني انا، تشربني ما حشمتي ما قلتي حشومه اختي هذيك بنت كرش وحده، ما دركتي ما حتى شي حاجة. سمحي لي بزاف، ما عندي ما نسمح لك، لا سمحت لك انا الله كاع ما يسامح لك. سمحي لي بزاف، سمحي لي. الا بغيتي رزقك راه رزقك هو عندي، راه والدينا راه وصاوني انا باش نتهلا فيك والدار هي ديالي، ولكن رزقك راه نعطيك رزقك مخبي. ملي بغيتي تمشي للطاليان سير للطاليان بداك الرزق اللي انت بغيتي. كيف غنمشي للطاليان؟ لا هو بغيت انا. غنمشي نقرا على شي خدمة هنا في بلادي، نبقى نقابل اختي صافي. فاش قابلني انا مالي بنت، انا باقا صغيرة تقابلني، راه انا نقابلك. شنو اللي قابلك هادو سنين قابلوك؟ شوف انت راه اختي انت، واخا ما بغيتش انا. ماشي مشكل دابا صافي، ماشي مشكل، الدنيا هاني، حنا خوت، هاني هاني، حنا خوت، حنا خوت، ماشي. Thank you.